درنا اللحم كيطيب، درنا عليه في الكوكوط، وغادي ندير الخرشف يتسلق. نتوما عارفين بان الخرشف تيخصو يتحيد من ديك المروره ديالو. وها الحامض باقي داكشي طري، داكشي naturel. وغنقطع عاوتاني حامضه اخرى لان عندنا واحد الوجبه اخرى، ما نحرقوش المراحل. وغادي نخليوها تنوريوها لكم، غنوجدوها للعشاء. ها هما، يلا وخليوكم معنا. قلنا لكم كاينه مفاجاه، الوجبه ديال العشاء. سلام البنات، حنا دابا كنوجدو هادشي ديال العشاء. درنا الغدا كيطيب وكنوجدو هادشي ديال العشاء على بكري. غنوجدو الدجاج، البصله ديالو، القوام ديالو كاملين. ايوا ومن بعد تا نتغداو ونرتاحو شويه، وغنوجدو العجينه ديال الرفيسه، غنوجدو التريد. وها نتوما جلسه ديال العروبيه وداكشي ديال العروبيه والهواء طلق وكلشي داير بينا. ها شجره الحامض، ها الكرمه، كلشي داير بينا وكله طبيعي. نكمل البصله وغادا نبدا نشرب الدجاج باش نخليوه يشرب. واخا هو ديال العشاء غنوجدوه دابا باش يشرب ديك التشرميله وديك الثومه وداكشي باش يجي لذيذ وزوين. داكشي بسيط ولكن زوين وبغينا نشاركوه معاكم. بس علينا البصله النقيه. دابا غنبداو نشرملو في العطريه. قبلوا علينا نديرو البزار تقريبا داكشي القياس على حسب، ما نقدرش نقول لكم الكميه بالضبط. الثومه حكوكه هنايا، هذه تلوينه زعفران، سكينجبير، هذا العشوب ديال راس الحانوت، وهنا الملحه. نكبو كلشي هكا واحد شويه ديال الماء كنخلطوها بحال هكا، كنديرو ديك القوام كامله. صافي غنبداو نهزو الدجاج نبداو نشرملو فيه. يشرب داك العشوب وداك الثومه. بحال هكا الثومه والعطريه كلها اللي درنا. ومن بعد ملي غادي يتشحر الدجاج يشرب لقامه، حنا دابا ما غاديش نصبو، حنا نديرو ليه لقامه ونخليه يشربها. غادي نزيدو عليه كويس ديال الزيت البلديه حتى يتشحر بالحق الدجاج، كويس الزيت البلديه، ونضيفو عليه البصله ونخليوهم يتشحروا مزيان. قشيوشه الدجاج حتى هما راه اصلا فاش غسلناهم درنا ليهم الحامض وسكينجبير تغسلو فيه على هاد الشكل هذا بحال هكا. ها هو دابا غنخليوه يشرب هاد الشرميله. كل ما تعطل في هاد الاقامه وفي هاد الشرميله كل ما شربها وكل ما كيجي بنين. وبالنسبه للبصله حتى كيتشحر الدجاج وعاد كنضيفوا البصله. ملي كتشحر البصله مزيان كتهبط كنديروا زويته بلديه، كاس ديال الزويته بلديه، وكنديروا زليفه هنا على حسب القدر اللي مطيبين. كنديروا العدس وكنديروا الحلبه. وبالنسبه للثومه هكا صحيحه كتبقى صاينه كنديروها هذه حتى كيطيب كلشي، لان هي دغيا كطيب. باش كتبقى صحيحه هكذاك. المهم تبعوا الفيديو كامل، وراه غادي دابا نوجدوا العجينة وخليكم معنا. ها هو دابا غنبداو العجينة ديال التريد اللي قلت لكم. كنديرو مليحة وكنديرو فيها، كنخلطوا العجينه. سمحوا لنا على صداع الدراري، راه حنا دابا في العروبيه، الدراري تيخرجوا يلعبوا. بغينا نشاركوا معكم هادشي اللي كنوجدوا، اللي كناكلوا، الغدا، العشاء. دايرين العجينة ديال المعقول، نبغيو نديرو داكشي كتير. المهم تبعوا معنا خطوة بخطوة. نوجدو العجينة ونديروها ترقاد، ضروري خصها ترطب وترقاد لما نتغداو وتجي العشية، وغادي نخبزوها ونوجدو التريد. عملت قبيلة، ها هو كما قلت لكم درتو يتشحر هو والبصله، غادي يتشحر وغادي نسقيوه بالماء ونديرو تيغليو، وغنزيدو عليه الحلبة والعدس ونسدو عليه ونخليوه يطيب. وحنا كنكورو فيها، نساليو التكوار، غنبداو نخبزو، نوجدو التريد والمرقه راه هكا توجد. راه وريتكم الدجاج كيتشحر. ايوا والعشاء ديالنا حنا كنوجدو فيه معاونين عليه. هاهي تكورات العجينة. دابا غادي نبداو نطلقو فيها. نديرو ورقة بورقه، نلوحو الورقة في مرقه، هذه في المقله. نبرقو التريد. الصلامتي راه دايرين عجنه ديال الصح باش داكشي نبغيو داكشي يشيط، ما يكونش داكشي قليل حدو قدو. وعارف الجو ديال العروبية اصلا تيوكل. وحنا غنشعيوكم في الرفيسه، غدا ديروا الرفيسه، ماشي غدا يدير الرفيسه. الجو ديال الرفيسه صراحة جو بارد. ها هما كيطيبوا، غير كيشدوا راسهم كنحيدوهم، ما كنخليوهمش بزاف لان التريد ما كيبغيش يطيب بزاف. المرقه منصوبه كطيب، اللي غيتشحر الدجاج ويطيب واحد ربع ساعة. غنديروا عليه الحلبة والعدس والثومه، غنخليوها حتى الاخر حتى يطيب الدجاج. حنا معاونين على هذا الخبيز. حنا بغينا نشاركو معكم كلشي هادشي اللي درنا في العروبية، الغداء، العشاء، كلشي ان شاء الله. ها هي حنا بدينا دابا كنوجدو، انا كنطيب وكنحط لهم يفرتو. ها هو التريد ديالنا. ها هي العجينة راه خدامه تنكرص. ايوا المهم ملي غنساليو ديري لي الحنة. ملي غنساليو غنوريكم فاش غنسقيو. ايوا حنا قربنا نكملو التقطاع وشوية غنسقيو داكشي. طيب المريقه هي قربت توجد ونسقيو ونوريكم النتيجة. زدنا وجدات، حنا غنشاركو معكم. حنا باقي عندنا داكشي العادات القديمة ديال الرجال بوحدهم والعيالات بوحدهم. حنا دايرين الكيسة بلديه، ما كاين لا زواق لا نفاق. داك الزواق هذاك من بعد كنديروه، ولكن حاليا دايرين الكيسة بلديه. كنا الدجاج دابا حنا كنديرو داك طبسيله العيالات. نسقيوها الثومه، زيت العود والعطريه، كلشي والعشوب، راس الحانوت. ما خافيكمش، ما خافيكمش داكشي ديال الرفيسه. كل واحد عنده خيرو في دارو. حنا بغينا نشاركو معاكم لان حنا دابا في العروبية، بغينا نشاركو معاكم هاد النهير غزاله في هاد البرد مع هاد العشيبات والثومه وزيت العود. وحقكم قبلوا علينا. حنا دابا كملنا الحمد لله، وغنعمرو زليفات. كل حتى غنديرو زليفه باش اللي جا قدامو ناشف يسقي قدامو. عرفتي داكشي بلدي. لا نلعبو حنا كلاب ثلج. واش كتصوري؟ ايوا صافي حنا سالينا التسقيه. ها هي الزليفه ديال لاصوص باش نسقيو، وبالصحه والراحة وقبلوا علينا. وكنتمناو تشاركوا هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وحبابكم، وان شاء الله يعجبكم، وبالصحه والراحة.